تعالوا يا بنات هنعمل شوية ترشي يفتحوا النفس الحزينة. والله حلوين حلاوة مش معقول. بصي بقى، هاتي شوية ليمون قضاليا كده، بلاش مش هنقول ليمون بقى البلدي العادي بتاعنا ده ب60 جنيه يا ستي، لا هاتي الليمون القضاليا وهيبقى في منتهى الجمال وهيبقى حلو قوي قوي. وقطعيه زي ما انا بقطعه كده، شيلي البواز بتاعته وقطعيه قطع كده زي ما انا بقطعها. والبذر بيطلع منه على طول، حتى وانتي بتسلقيه البذر بينزل في ميه السليق ولا يهمك، عادي جدا. بس كده، شايفه؟ بس ده كيس الترشي يا ولاد النهارده، اقل كيس ترشي وصل ل20 و30 جنيه، يعني اصغر كيس ياكلوا نفر او نفرين بالكتير. احنا هنعمل كميه هتقعد عندنا بقى شهر بحاله. اغلي الميه بتاعتك واسقطيه، يقعد قد ايه؟ 10 دقايق، 10 دقايق بس، اوعي تزودي دقيقه عن ال10 دقايق، لان الليمون القضاليا ده يعني حنين، اول ما بينزل في الميه ويغلي على طول بيطرى، غير الليمون البلدي بتاعنا. يلا هاتي شويه فلفل احمر كده، اذا كان رومي او سبايسي جميل، بيدي بهجه كده للترشي ولون جميل، وبيدي يعني حرقان بسيط كده وبيبقى حلو قوي. وشويه فلفل من الفلفل الاسباني ده، ما بيبقاش حامي قوي لكن بيبقى جميل جدا في المخللات وخصوصا مع الليمون، تحفة تحفة، وبيتخطف أول حاجة بتخلص. هاتي برضو شوية خيار كده، كيلو ولا كيلو ونص، وروحي مقطعاه بالورب زي ما انت شايفة كده، قطع كبيرة. ويا ريت لو صغير خلاص اعمليه صحيح، ما تقطعيهوش. ويستحسن يكون خيار اللي هو يا ولاد بتاع الخيار الصوب، لانه بيبقى قاسي شوية وبيتحمل التخليل في الترشي، ما بيطراش بسرعة، يعني ده بيبقى احسن من الخيار البلدي في التخليل. بس هتقطعيه كده بالورب قطع تخينة كده لحد ما تخلصي الكمية كلها بتاعتك. بس كده؟ لا لا، لسه اصبري، ده فيه كذا صنف تاني، ده احنا هنبدع النهاردة. هنعمل حبة ترشي تحفة تحفة. بس خلاص الليمون بتاعنا اخد 10 دقايق وطلعته كده، نشيليه من المية. وهاتي الجزر، تعملي كيلو تعملي كيلو ونص، على بصي اعملي الكمية اللي تعجبك اللي عايزاه. انا عملت تقريبا كده كيلو من كل حاجة تقريبا، يعني ان لم يكن اكتر شوية صغيرة. بس برضو قطعيه كده، ولو عندك القطاعة الزجزاج دي بتبقى حلوة قوي في التقطيع، بتخليه عامل زي بتاع المحلات كده، بتقطعه بمنظر جميل زجزاج كده، وقطعيه بالورب كده بيبقى شكله حلو قوي. نقول بقى الدعاء بتاعنا، وقبل ما نقول الدعاء اوعي تنسيني حياة ابوك يا شيخة في اللايك. الهي ربنا يسترك، دوسي لايك واكتبي لي تعليق حلو، ويا ريت تشيري كمان، ابقى ممنونه لحضرتك. بسم الله ما شاء الله، لا يسوق الخير الا الله. بسم الله ما شاء الله، لا يصرف السوء الا الله. بسم الله ما شاء الله، ما بنا من نعمه فمن عند الله. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوه الا بالله. اللهم دمها علينا نعمه يا رب، واحفظها من الزوال، واسترها معانا دنيا واخره، وكفينا شر المرض، وكفينا شر الاذيه، وكفينا شر المستخبي، وكفينا شر الوحش كله يا رب العالمين. واسترنا وكرمنا واجبرنا، واكرم ولادنا وارزقنا برزقهم، وارزقنا برهم، ونجح مقاصدهم، واجعل لهم في كل خطوة سلامة، واكتب لهم في الطيب نصيب. آمين. قولوا آمين يا ولاد، قولوا آمين، ودايما ادعوا لأولادكم آمين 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 يا رب العالمين. هاتي القرنبيطة بقى، عايزة تعمليها كلها اعمليها. أنا طبعا البرطمان عندي مش كبير قوي فعملت نصها بس، وقطعيها وردات صغنونة كده زي ما انت شايفة، عشان تبقى زي الترش اللي بنشتريه من بره بالظبط. بلاش يعني تخليها كبيرة عشان تتخلل معاكي بسرعة يعني، وتبقى حلوة. طيب هنعمل ايه؟ اغلي حلة مية، اغليها واطفي عليها. اول ما تغلي روحي نازله بالقرنبيط بتاعك واطفي عليها، وغطي الحله وسيبيها لحد الميه ما تبرد. بس انا ما قلتلكيش لا تسلقيه ولا تغليه ولا اي حاجه خالص، لما الميه تغلي انزلي بيه، ولما تبرد بس خلاص كده، وتكوني طافيه طبعا النار. يلا بقى في طبق كبير بقى هنحط الليمون بتاعنا، معلقه كبيره عصفر، على معلقه كبيره حبه البركه، على معلقتين ليمون، وقلب قلب قلب. بصي، منزل كده المادة الجميلة بتاعت الليمون دي، روحي نازلة بالجزر بعد كده برضو قلبي كده على بعض،
وبعدين هننزل بقى بالفلفل الملون والخيار، واديله كده كام تقليبة، وانزلي بجزراية كبيرة مبشورة، بتدي لون جميل قوي، وتخلي المية بتاعته حلوة ولفة كده. المية بتاعت الترشي بتبقى لفة كده وجميل. ودوقيه علشان ايه؟ يعني ولا يبقى حادق ولا يبقى دلع. نزلت برضو معلقة كده تالتة للمعلقة ملح. بصي اللي انا بخرطه ده كرفس، ببقى مفرزاه عندي في الفريزر، بقطعه كده، هو متقطع جاهز وكل حاجة، بس انا عشان مجمد فبحط كده الكرفس ده بقى. يعني مش قادرة اقولك بيدي ريحة جنان جنان والله العظيم، روعة روعة. كرفس بس، ما تحطيش اي حاجة تانية. وحطيت بتاع معلقتين كبار سكر عشان القرقشة والقرمشة، اوعي تنسيهم، معلقتين حلوين كده كبار سكر. هننزل بايه تاني؟ خلاص القرنبيط بتاعنا برد خلاص، يلا انزلي بقى بيه كده تقريبا، يعني كل مكون تنزلي بيه روحي نازله بمعلقه كبيره ملح عليه. صفيه طبعا كويس من الميه بتاعته، اوعي تضيفي من الميه اللي كان فيها ده. نزلت بمعلقه ملح، وبرده هنقلب كده كله على بعض. شويه ترشي حلوين حلاوه، انتوا مش متخيلين يا ولاد الريحه اللي انا كنت شماها وانا عماله اقلبه كده. ريحته حلوه حلاوه بقى، العصفر وحبه البركه والجزر والكرفس، يا خبر ابيض، عاملين شغل ايه جامد قوي. الميه الحمراء اللي انتوا شايفينها دي، جبت قرن فلفل رومي احمر ورحت ضرباه في الخلاط مع كوبايه ميه بس كده، وفنجان زيت على فنجان خل، وقلب قلب قلب قلب. يا لهوي على الالوان، يا لهوي على الريحه، يا تصدقوا ان انا يعني ممكن تاكله وهو كده، ممكن تاكلوه هو كده حلو قوي قوي وكانه تخلل فعلا. هاتي بقى البرطمان بتاعك، ويستحسن يكون ازاز، يعني يا ريت كل ما تخللي حاجه خللي في برطمان ازاز. برطمانات الازاز بتدي نتيجه حلوه قوي، احسن من البلاستيك بكتير جدا، وبتحتفظ بالحاجه، والبلاستيك برضو يعني بيهري الحاجه. وادي لتر ميه، وحطيت لها برضو معلقه ملح، وهكمل بقى البرطمان بتاعي لحد الاخر كده من المحلول عشان يبقى متغطي بالمحلول. بصي الميه ما عليهاش حاجه، ده يا دوب يعني مكان ما كنت ضربه مكان الطبق اللي انا كنت حاطه فيه الترشي، يعني شطفته كده وكملت ميه وحطيت. بصي الجمال، شايفه الحلاوه، اللهم صل على النبي، الله اكبر، بسم الله ما شاء الله، وبألف هنا وشفا على قلوبكم، وكل سنه وانتم طيبين.